أجواء حزينة وصادمة بتخيم على الوسط الفني والإعلامي بعد رحيل الإعلامي السوري صبحي عطري بشكل مفاجئ. صاحب ال48 سنة اللي رحل بسبب أزمة قلبية مفاجئة وهو في ألمانيا، والحزين إن توفى وحيد، والشرطة عثرت على الجثمان بعد 3 أيام من الوفاة، بعد ما تعرف عليه أحد أصدقائه في المستشفى اللي اتنقل ليها. وده اللي أكده الإعلامي ربيع هندي اللي نشر في بوست على حسابه في انستجرام إن صبحي توفى من 3 أيام، لكن خبر الوفاة ما اتنشرش غير امبارح بس. وعن مصادر موثوقة فالأزمة القلبية كانت بسبب الاستغناء عن صبحي عطر كإعلامي، وده سبب له أزمة نفسية كبيرة. وأكدت المصادر إن صبحي تواصل مع شخصيات مشهورة علشان يوفروا له شغل بعد ما فقد شغله كإعلامي، وتداول عدد كبير من محبيه صور ومشاهد ليه من لقاءاته مع كتير من نجوم العالم العربي. وكمان شاركوا مقتطفات من آخر مقابلة تلفزيونية ليه لما اتكلم عن الصعوبات اللي عانى منها في حياته، خصوصا بعد وفاة والده وهو صغير، واضطراره للشغل لأنه كان الأخ الكبير، وبدأ حياته بالشغل كعامل توصيل. ونعى برنامج ايتي بالعربي في فيديو ضم مقاطع من مقابلاته مع النجوم ومشاركاته في تقديم عدد من الفعاليات الكبيرة زي مهرجان البحر الأحمر السينمائي ومهرجان جوائز جوي، وكتبوا على الفيديو: ذكراك الحلوة ستبقى عالقة في أذهاننا وضحكتك لن تغيب عن بالنا. مبروك مبروك، بقيت ممثل كبير. يا بس معاك ان شاء الله. ايه مبروك بجد يا حياة صوفي، قلبي فرحانه انت. لك ثانك يو حبيبي. سو ماتش. ثانك يو.